Hello, Prep 2. Today we will complete lesson 3, which talking about reflection and the refraction of light. Today we will talking about light refraction. The meaning of light refraction that it is the change of light path when it travels from transparent medium to another transparent medium of different optical density. اللايت ريفراكشن ده بيحصل ازاي يا ولاد؟ اللايت ريفراكشن ده بيحصل عن طريق ان انا عندي ان اللايت بيمشي from transparent medium to another transparent medium. يعني زي الرسمة اللي عندي هنا، عندي اير وعندي جلاس. احنا خدنا قبل كده ان الاير والجلاس الاتنين بيكونوا من transparent medium. ايه اللي بيحصل؟ اللايت اهو عدى اول حاجة مشي في الاير، وبعد ما مشي في الاير عدى في الجلاس، وبعدين من الجلاس تاني للاير. هي دي بقى القصة بتاعت اللايت ريفراكشن، ان انا عندي ان اللايت مفروض ان هو بيتحرك من transparent medium to another، زي ما حصل هنا from light to glass to from air to glass to air. طيب بيقول لي اصلا هو اللايت ريفراكشن ده بيحصل ازاي؟ فبيقول لي ان احنا عندنا ان اللايت ريفراكشن ده بيحصل بسبب ان انا عندي ان اللايت ماشي from transparent medium to another. طب ايه اللي بيخليه اصلا يحصل له ريفراكشن؟ قال لي علشان احنا عندنا في تشينج في الاوبتيكال density. الاوبتيكال density بتاع كل transparent medium بيختلف عن التاني. طب يعني ايه optical density؟ قال لي it is the ability of transparent medium to refract light. It is the ability of transparent medium to refract light. طيب بيقول لي each medium has its own optical density. كل واحد كل transparent medium بيكون عنده optical density غير التاني. بيقول لي so the optical density of medium differ from one medium to another which lead to change in the light velocity through such medium. قال لي بقى ان احنا عندنا كل لما الاوبتيكال density بيزيد كل ما الفيلوسيتي بتقل. عشان كده هنا بيقول لي as the optical density of the medium increase the speed of light through it decrease. يعني احنا عندنا كل ما الاوبتيكال density بيزيد كل ما الفيلوسيتي بتاع اللايت جوه الميديم ده decrease. معنى كده ان احنا عندنا inversely proportional between الاوبتيكال density وبتوين مين الفيلوسيتي بتاع اللايت جوه الميديم ده. بيقول لي give reason the velocity of light change from one medium to another. لسه قايلين ليه due to the change of the optical density from one medium to another. طيب احنا كنا خدنا قبل كده في الريفلكشن قلنا ان انا كان على طول عندي بيكون الانجل اوف انسيدنس equal to angle of reflection. تمام. قال لي هنا بقى عشان تكوني عارفة احنا بيكون عندي قال لي بقى هنا بيكون عندي نفس القصة، عندي برضو 3 angles. هناك كان احنا عندنا 2 angles only، كان عندي angle of incidence و angle of reflection. هنا انا عندي 3 angles. مين؟ عندي angles of incidence وعندي angle of refraction وعندي angle of emergence. المرة اللي فاتت كنا بنقول angle of incidence it is the angle between the incident light ray and normal. هنا نفس الكلام it is the angle between incident light ray and normal. طيب هناك كنا بنقول angle of reflection it is angle between the reflected light ray and normal. هنا نفس الكلام it is the angle between بس refracted light ray and normal. طيب آخر واحد خالص بيقولي angle of emergence. يعني ايه يا ولاد angle of emergence؟ لو انتوا فاكرين اللي انا كنت لسه بتكلم عنها كنت بقول ان اللايت مشي في الاير ومن الاير مشي في الجلاس ومن الجلاس طلع تاني للاير، فهو وهو نازل يبقى دي كده incident light ray. لما دخل وحصل له refraction جوه الجلاس يبقى دي اللي هو refracted light ray. بعد ما خرج بقى دي اسمها ايه؟ emergent light ray. عشان كده الانجل اللي بتوين الاميرجنت لايت راي والنورمال دي بسميها انجل اوف emergence. قال لي ايه بقى؟ احنا كنا يا ولاد واخدين قبل كده ان على طول الانجل اوف انسيدنس equal to انجل اوف ريفليكشن، صح؟ قال لي المرة دي بقى لا، الانجل اوف انسيدنس not equal to angle of refraction. الانجل اوف انسيدنس عمرها ما بتكون equal to الانجل اوف refraction. الله، طب الانجل اوف انسيدنس equal مين؟ قال لي الانجل اوف انسيدنس بتكون equal to angle of emergence.
يبقى ال angle of incidence is not equal to angle of refraction, but angle of incidence is equal to angle of emergence. طيب بيقول لي ايه بقى؟ طب احنا كنا واخدين هناك ان انا عندي عشان يحصل light reflection بيكون في low، هنا نفس الكلام، بس هنا انا كنت قلت عشان يحصل light refraction لازم يحصل ايه؟ قلنا لازم يحصل change في الاوبتيكال density. تمام؟ قال لي طيب دلوقتي اللايت هيمشي من lower optical density to higher optical density. دلوقتي انا عندي اللايت هيمشي من lower optical density to higher optical density. بصوا كده يا ولاد ادي اهو هيمشي من lower optical density ل higher optical density. قال لي ايه اللي هيحصل؟ قال لي the light refract near to normal. طيب انا لما اقول لك ان اللايت refract to normal near to normal معناه ايه؟ معناه ان فعلا الانجل of incidence هتكون is greater than the angle of refraction. تمام؟ طيب لما اللايت راي بقى يمشي من higher optical density ل lower optical density، من higher ل lower، فبيقول لي وقتها اللايت refract far from the normal. لما يقول لي far ده معناه ايه؟ ان الانجل اوف refraction اكبر من الانجل اوف incidence، يعني معنى كده ان الانجل اوف incidence is smaller than الانجل اوف refraction. طيب اخر واحدة خالص ان اللايت راي fall perpendicular to السيرفس. دلوقتي اللايت راي نزل perpendicular. طيب ايه اللي هيحصل؟ قال لي ان اللايت هيعدي without any refraction. يعني ايه؟ يعني يا ولاد هيكمل مساره على طول ومش هيحصل له refraction. ده معناه ايه؟ معناه ان الانجل of incidence equal to angle of refraction equal 0. يبقى معنى كده ان انا عندي حالة واحدة بس هي اللي بيكون فيها ان الانجل of incidence equal to الانجل of refraction، اللي هي مين؟ ان اللايت راي نزل perpendicular، فوقتها بيكون الانجل of incidence equal to angle of refraction equal 0. انما انا عندي في العموم لا، الانجل of incidence is not equal to angle of refraction but angle of incidence equal to angle of emergence. ما ننساش ان انا ما عنديش غير واحدة بس هي اللي بيكون فيها الانجل of incidence equal to angle of refraction. امتى؟ لما يكون اللايت راي نزل perpendicular، فمفروض ان اللايت راي بيخرج without any refraction، يعني بيكون الانجل of incidence equal to angle of refraction equal 0. تمام. دلوقتي بقى يا ولاد بيقول لي ان انا عندي حاجة اسمها absolute refractive index. absolute refractive index. ايه الابسوليوت ريفراكتيف اندكس دي؟ قال لي ان الابسوليوت ريفراكتيف اندكس دي ليها لو. ايه اللو بتاعها؟ قال لي ان انا عندي ان الابسوليوت ريفراكتيف اندكس it is the velocity of light through air divided the velocity of light through the medium. عشان كده في الديفينيشن بيقول لي ايه؟ بيقول لي it is the ratio between the velocity of light through air to the velocity of light through another transparent medium. حتى في اللو لو خدتوا بالكم absolute refractive index equal to velocity of light through air divided the velocity of light through the medium. تمام؟ طيب هيعمل لي التراينجل بتاعي بيقول لي absolute refractive index تحت والvelocity of light in air فوق والvelocity of light through medium تحت. طيب مفروض يا ولاد ان انا حافظه ان الvelocity of light through air equals 3 by 10 باور 8 متر بير سكند. مفروض ان انا عارفه ان الفيلوسيتي بتاع اللايت ثرو اير ب 3 باي 10 باور 8، واحنا مفروض عارفين ان الفيلوسيتي بتاع اللايت ثرو اير مفروض ان هو بيكون اكبر حاجه من ان اللايت يمشي في اي ميديم تاني. طيب انا دلوقتي بقول لكم ان انا عندي ان الفيلوسيتي بتاع اللايت انه يمشي في الاير بيكون اعلى حاجه. قال لي علشان كده الريفراكتيف الابسوليوت ريفراكتيف اندكس على طول always greater than 1. الابسوليوت ريفراكتيف اندكس always greater than 1. ليه على طول أكبر من 1؟ because the velocity of light through air is greater than the velocity of light
in another medium. يعني معنى كده ان انا بقول له ان الفيلوسيتي بتاع اللايت في الاير بيكون اكبر ما يكون عن ما يكون الفيلوسيتي بتاع اللايت فين؟ في الميديم. قال لي طيب لازم نعرف ان انا عندي كل ما الابسوليوت ريفراكتيف اندكس بيزيد كل ما الاوبتيكال دينستي بتزيد. طيب انا لسه قايله ان كل ما الاوبتيكال دينستي بتزيد الفيلوسيتي بتحصل لها ايه؟ ديكريز. ليه؟ لان احنا عندنا inversely proportional between الاوبتيكال density ومين؟ والسبيد. اخر حاجه خالص بيقولي the ability to refract light increase. معنى كده ايه يا ولاد؟ معنى كده ان هو هيمشي من low optical density ل high optical density. احنا لسه قايلين من low optical density ل high optical density ايه اللي هيحصل فيه؟ قلنا ان انا عندي ان اللايت بيحصل له refract near النورمال. يعني ايه اللايت يحصل له refract near النورمال؟ يعني معنى كده ان انا عندي ان الانجل of incidence is greater than the angle of refraction. يعني معنى كده ان الانجل of refraction is smaller than the angle of incidence. تمام؟ ودي اللي احنا لسه قايلينها ان لازم نكون عارفين ان الابسوليوت refractive index always greater than 1. ليه؟ لان احنا عندنا ان ال velocity of light through air is greater than the velocity of light in another medium. على طول ال velocity بتاع اللايت في الاير بيكون اكبر ما يكون، بيوصل ل 3 by 10 power 8. تمام، بصوا كده يا ولاد في البروبلم على طول بتاعت الابسوليوت ريفراكتيف اندكس دي بتيجي يعني دايركت، ما فيهاش اي حاجه صعبه. بيقول لي calculate the velocity of light through glass، يعني عايز في الميديم. given that the velocity of light through air equals 3 by 10 power 8 meter per second and absolute refractive index of glass is 1.5. طب احنا لسه واخدين ان الرول ان الابسوليوت ريفراكتيف index equal velocity of light through air divided velocity of light through glass. تمام، هو عايز ال velocity of light through glass. هنقوم قايلين equal ال absolute refractive index سوري، هو عايز ال velocity of light through glass. هنقوم قايلين له ان هي مفروض velocity of light through glass equal velocity of light through air divide absolute refractive index. هيطلع لي 2 by 10 power 8. 2 by 10 power 8 دي velocity، يبقى انا بقدر اقيسها بالمتر بير سكند. نفس القصة اللي تحت if the velocity of light through water، يعني هو مديني في الميديم calculate the absolute refractive index ومديني ال velocity بتاع اللايت في الاير. طب ال absolute refractive index احنا واخدينها بايه؟ واخدين ان ال absolute refractive index equal velocity of light through air divided ال velocity of light through medium. يبقى هتبقى 3 by 10 power 8 divided 2.25 by 10 power 8. الرقم اللي هيطلع لي مش هحط له يونت. ليه؟ لان هو velocity divided velocity، فكأن المتر بير سكند اللي فوق والمتر بير سكند اللي تحت هيروحوا مع بعض، فمفروض ان انا عندي مش بيكون ليها يونت. طب انا لسه دلوقتي كنا قايلين ان انا عندي ان السيرفس اللي بيعمل ريفراكشن كنا واخدين دلوقتي الاير والجلاس. قال لي هتكوني عارفه ان احنا عندنا في 3 سيرفس، عندي الاير والجلاس والووتر. لازم نعرف ان الجلاس بيكون اكبر واحد وبعد كده الووتر واقل حاجه خالص الاير. تمام، يعني انا دلوقتي عندي الجلاس والووتر والاير دول ترانسبيرنت ميديم، كلهم طبعا بيختلفوا في الاوبتيكال دينستي. تمام، انا لو هرتبهم according to الاوبتيكال دينستي قلنا اعلى حاجه بيكون الجلاس وبعدين الووتر وبعدين الاير. فبيقول لي احنا قلنا قبل كده ان لما يكون large optical density يبقى احنا الفيلوسيتي بتكون low، علشان كده الجلاس بيكون high optical density فالفيلوسيتي بتاعته بتكون صغيرة. The ability of diamond to refract light is greater than that of glass. بيقول لي because absolute refractive index of diamond is greater than the absolute refractive index of the glass. لأن احنا عندنا كل ما الابسوليوت refractive index بتزيد كل ما الأوبتيكال density بتزيد، كل لما يقدر يعمل refract أحسن. تمام؟ طيب بيقول لي natural phenomena related to reflection and refraction. بيقول لي ان انا دلوقتي ليه لما مثلا باجي احط القلم في الكوبايه والكوبايه دي بيكون جواها ميه ليه بشوفه كانه مكسور؟ طيب السؤال ده مثلا بيجي يتسال لي ازاي في الاسئله اللي هتجيلنا دلوقتي؟ هيجي يقول لي ده بيحصل بسبب ايه؟ هقول له due to light refraction. light refraction. طيب بيقول لي لو احنا عندنا water محطوطه جوه مثلا
حوض او كده، بيقول لي ليه مفروض ان الكاين بتكون موجودة تحت بس احنا بنشوفها فوق. برضو due to light refraction، نفس القصة لو انا ببص على السمك. انتوا يا ولاد لو خدتوا بالكوا هتلاقوا ان انا عندي هنا، انا عندي في angle of incidence وعندي angle of refraction، فمفروض ان انا برضو عندي السمكة مفروض ان هي موجودة تحت. طب انا ليه بشوفها فوق؟ due to light refraction. اخر حاجة خالص بيقول لي انا ليه لما باجي ببص perpendicular، تمام، لما تيجي اللايت راي تنزل perpendicular ليه بشوف الحاجة في مكانها مظبوط؟ قلنا لان لو اللايت راي نازل perpendicular هيحصل له passing without any refraction، فمفروض ان بيكون عندي الانجل of incidence equal to الانجل of refraction equal 0. ليه؟ لان اللايت راي بيعدي without any refraction. اخر حاجة خالص يا ولاد الميراج فينومينا. الميراج دي اللي هو السراب. يعني ايه سراب؟ يعني انا مفروض ان انا بشوف حاجة هي اصلا مش موجودة. طب بتحصل بسبب ايه؟ due to increasing of temperature، لما بتكون درجة الحرارة عالية قوي والمكان ده فاضي زي الطريق الصحراوي زي الصحراء، ممكن مثلا اشوف ان في مية، اصلا هو مفيش مية بس انا بشوف كده ليه؟ due to increasing of temperature. طب بسبب ايه انا بشوف ده؟ due to reflection and refraction. reflection and refraction. Mirage, it is a natural phenomena that take place on the desert route at noon, especially in the summer times, where objects on the roadside seem as if they have inverted image on wet area. بس هي مش wet area أصلا مفيش. Mirage phenomena occur due to reflection and refraction of light in air layer which differ in degree in temperature. يعني أنا عندي طبعا بتفضل تختلف بسبب اختلاف التمبريتشر من مكان لآخر.